اليوم منا حنشرب القهوة، اليوم حناكل القهوة وحنعمل حلا فناجين القهوة البارد بدقايق بيتحضر. نكهته كتير لذيذة. فاجئوا فيه ضيوفكن، تخيلوا انكن عم تقدمولن هالفناجين بيتوقعوا انهم حيشربوا قهوة بس حيطلعلن هالحلا البارد اللذيذ. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. أول اشي على البارد ومن دون أي نار منحط 4 أكواب من الحليب السائل بحرارة الغرفة. منضيف عليهم 4 ملاعق كبار نشا الذرة وبدنا نخفقن على البارد حتى تروح التكتلات. منضيف عليهم 3/4 كوب من السكر مع ملعقة صغيرة سكر الفانيليا. هلأ منحطن على نار متوسطة ومنحرك كل شوي، وبس يبلش يصير الخليط ساخن بدنا نضيف النسكافيه. بيلزملنا 2.5 معلقة كبار من النسكافيه أو أي قهوة سريعة الذوبان، بالإضافة لملعقة صغيرة كاكاو بودرة غير محلى. واخر شي بدنا نضيف ملعقة كبيرة من الزبدة بتعطينا قوام كريمي أكتر. وهلأ بدنا نخلط المكونات كلياتها حتى تمتزج بشكل كامل. هي على الحرارة حتروح عنا أي تكتلات أو أي نقط صغيرة من الكاكاو والنسكافيه حتى يصير عنا بهيدا الشكل. بس يغلي منخفف النار ومنحرك بشكل مستمر لمدة 2 أو 3 دقايق حتى نوصل لهيدا القوام، قوام كريمي ومتماسك على بعضه مش رخو متل المي. إذا حسيتوا في طبقة تكونت على الوجه دغري بخفقة صغيرة بتروح، بتبلشوا تصبوا مباشرة بفناجين القهوة. مباشرة هن وساخنين بدنا نحط عليهم أي زينة أو أي شي بدنا نحطه على الوجه من فوق، لأنه إذا جمدوا بصير ما بيلتصق أي مكون حنحطه. فيكن كمان تنوعوا بألوان الفناجين، إذا عندكن فناجين القهوة العربية فبتصير كل زينة من فوق بتحطوا لون معين. الأحمر حطيت له حبوب القهوة، وهلأ الأزرق ححط له نسكافيه من فوق. النسكافيه ما تفرطوه بإيدكن يصير مثل البودرة، خلوا حبات كبيرة، فهو على الحرارة بده يبلش يدوب شوي شوي، بيعطينا شكل كتير حلو، بيطلع كأنه صوص من فوق. وهلأ آخر جزء من الحلا حضيف عليه نصف ملعقة صغيرة من الهيل المطحون. إسا ولا مرة مجربتن مع الهيل، فحبيت أعمل هيدي التجربة معكم نشوف إذا خرج تنعمل وتتقدم جنب النكهة السادة أو لأ. بنخلطها منيح منيح ومنصبها بالشكل اللي صبينا فيه كل الحلا قبل. زينت بالهيل حتى يتميزوا، وإذا انتو ما بدكن تحطوا زينة بتميزوا بلون الفنجان اللي انتو عم تحطوا فيه. هلأ منفوتن على البراد 30 دقيقة حتى ساعة، بس نحسن انهم بردوا بالكامل وصاروا جاهزين للتقديم. لونن كتير مميز وكتير حلوين بالضيافة، يعني بس حدا يتخيل انكم حتقدموله قهوة وقهوة سخنة كمان حيتفاجأ انه في حلا بارد وجامد ومنه رخو مثل القهوة وحياكله بدل ما يشربه. فكرة حلوة بالتقديم ونكهة كتير لذيذة. والنسكافيه شايفين من فوق كيف بيعملنا هيدا الشكل الحلو، يعني هيدي أبسط وأسهل زينة ممكن نعملها، بتعطينا شكل كتير حلو للحلا. وإضافة الهيل على الحلا طلعت كتير ناجحة وعطت نكهة كتير لذيذة. أنا بحب طعمة الهيل بالقهوة، فاللي بيحب الهيل كمان كتير حينبسط بهالإضافة. ضيفوا على جزء من هيدا الحلا وكتير حتستمتعوا فيها. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم. بتمنى منكم تجربوا هيدي الطريقة وتقدموها بهيدا الشكل وتبسطوا عيلتكم وضيوفكم. صحتين وهنا.